ها هي اخوان، تشارجي 10 دراهم، تضربك واحد المدة طويله، كنتي في العروبية او كنتي في المدينة واقتصادي وما عندكش، دبر اخويا بحال هاد الموديم. بحال هاد الموديم كدير فيه 10 دراهم عاديه، ما كديرش نجمه 6 ولا انترنت، كديرها عاديه، ويكون عندك récepteur كيما بغا يكون، المهم يكون فيه اشتراك، وتفرج ليا سواء VIP سواء على حساب الطاقة ديالك. يعني كنتي مسك عليك الله شويه، غدير VIP وتفرج في قنوات بنفسجيه ومايسات. كنتي مع العائلة ديالك وهذا وما كتبغيش استرا ولا الهوتبيرد، كتكلف على راسك شوية ولكن كتمتع. كاين هذا الموديم الاخوان، هذا ب la carte ديالو. هذا الموديم الاخوان، هذا الموديم كيقبل اي كارطه، سواء ها هما كلشي، اي كارطه كديرها فيه كيقبلها، اتصالات، اورونج، انوي. مثلا انت كنتي في البادية وال réseau عندكم ضعيف في اورونج، دير اتصالات. عندك مثلا réseau ضعيف في اتصالات، كدير اورونج، ولا عندك انوي ودير اتصالات. المهم على حساب ال réseau اللي بغيتي. بالنسبة للنوع ديال الموديم هذا اخوان، هذا اخوان ها هو E153. هاد E153 من احسن les modems اللي كاينين. كتركبو وتبارامتريه في الجهاز، وها انت مبرع، يعني ها انت مبرع وشاد جميع الباقات اللي بغيتي. كتركب موديم فقط، يكون عندك جهاز كيدعم 4G، كيدعم 3G. ما عندكش اخويا الجهاز كيدعم 4G، ما كيدعمش 3، كيدعم 3G، او الجهاز ما كيقراش الموديمات، كاين هاد les modems هادو حتى هما عندنا. يكون عندك routeur ديال اورونج، ديال انوي ولا ديلينك ولا هاد routeur اخر. عندي بزاف ديال الروتورات اخوان، بحال هذا مثلا، هاو هذا مزيان كما كتشوفوا. غنصيفطو لواحد المتابع وغنبارامتري عليه ويكون خير ان شاء الله. هذا غنبارامتري لواحد المتابع وغنقادو ليه. بالنسبة للموديم الاخوان راه متوفر عندنا، هذا كنقولوا فيه 80 درهم. يجي شي واحد يقول لي غالي ولا شي حاجه، غنقول ليه اخويا هذا راه قليل في السوق. هذا بحال بغيت تكسبو، هذا تكسبو يبقى عندك ديما. الثمن ديالو 80 درهم فيه مع la carte ديالو. ها هو اخوان 153. تحياتي لكم.